السلام عليكم وليداتي. اليوم غادي نحاولوا نطرقوا لو سوجي ديال لو بريزون دو لامبيراتيف دي فيرب دو بريمي جروب اي دي دوزيام جروب. دابور كما كتعرفوا لامبيراتيف هو لوردر، هو الامر لامبيراتيف. اي يعني فاش كنعطي واحد لوردر سي لامبيراتيف. وفي لا كونجيغيزون ديال لي فيرب في لامبيراتيف كاين 3 بيرسون كيكونوا هما اللي غنطرقوا لهم دابا، سواء بالنسبه للبريمي جروب سواء بالنسبه للدوزيام جروب. يعني الامر جو دون لوردر، تنعطي الامر. الوغ نبداو بلي فيرب دو بريمي جروب. كيفاش كندير لامبيراتيف دو بريزون بالنسبه لي فيرب دو بريمي جروب؟ كما كتعرفوا لي فيرب دو بريمي جروب se terminent par er. Par exemple, jouer. Alors c'est un verbe de premier groupe, se termine par er. Alors les terminaisons ديال les verbes ردوا معايا البال. لي فيرب دو بريمي جروب فاش كنبغي ندير لامبيراتيف في البريزون خصني لي تيرمينيزون كيكونوا هما او او ان اس او زد. او او ان اس او زد هادو هما لي تيرمينيزون. بروميير بيرسون de singulier, première personne plurielle et deuxième personne plurielle. Alors par exemple jouer بغيت نعطي l'impératif الامر. Alors joue, jouons, jouer. Alors هما لي terminaisons. Alors اي verbe في البروميير جروب كتكون l'impératif في البريزون كتكون هكا او او ان اس او زد. يعني جو دون لوردر، تنعطي الامر. جو يلعب، يلعبوا. يعني انا سنحاول ما امكن، نسمحوا لي كنهضر بالعربيه، كنحاول باش نوصل لكم المفهوم. مثلا لو فيرب سورتي سي ان فيرب دو بريمي جروب. سورت او سورتون او ان اس سورتي او زد. هادو هما لي تيرمينيزون بالنسبه لي فيرب دو بريمي جروب. اذا كما كنعاودو نقولها بان لامبيراتيف دي بريزون دي فيرب دو بريمي جروب سو تيرمين بار او ان اس او زد. هما هادو. بالنسبه ندوز دابا الحاله ديال لي فيرب ديال دوزيام جروب سو تيرمين بار اي ار. باغ اكزومبل ناخذ المثال مثلا choisir ou bien finir ou bien il y a plusieurs verbes du deuxième groupe. Choisir. Alors les terminaisons des l'impératif, le présent de l'impératif des verbes du deuxième groupe, les terminaisons huma is, dozen ons, is, ez. هادو هما les terminaisons ديال les verbes ديال deuxième groupe في l'impératif, في le présent de l'impératif. Alors par exemple choisir, ce qu'on dit choix choisir, choisissons, choisissez. Alors كما كتلاحظوا ها هما les terminaisons. يعني l'impératif ديال les verbes du deuxième groupe كاين is, I2S ONS, I2S EZ. يعني أي verbe في le deuxième groupe, par exemple finir, fini, finissant, finissez. Alors je donne l'ordre, l'impératif voit l'ordre. Il y a 3 personnes qui connaissent l'impératif. ردوا البال معايا. بالنسبة لي verbe du premier groupe ها لي terminaisons كما كتشوفوا. deuxième groupe ها لي terminaisons. يعني باش ما نكونش يعني ديما التركيز فاش كيعطيني واحد لو فيرب تيقول لك عطيني لو بريزون دو لامبيراتيف كنمشي اوتوماتيكمون لي terminaisons كنكون عارفهم. هذا بالنسبة le présent de l'impératif des verbes du premier groupe ou du deuxième groupe. ردوا معايا البال. وديما كما قلنا لامبيراتيف هو الامر. ودابا ندوزو لا فراز امبيراتيف نطرقوا لها عاود هي. يعني فاش كنعطي لوردر اللي كتسير انك تعطي واحد الامر ولا كونساي واحد النصيحه، من بعد ان شاء الله غادي نديروها في واحد الدرس لا غرامير بوحدو. دابا هنا في هذا الدرس طرقنا لو بريزون دو لامبيراتيف دي فيرب بريمي جروب دوزيام جروب. ها هما عقلوا عليهم وليداتي، ردوا البال معاهم والله يوفقكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.